السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بعدما وضحنا لكم أمس معلومات مهمة عن لم الشمل العائلي إلى أمريكا، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. بالطبع هذه الحلقة هي كحلقة أولى قمنا بتنزيلها أمس، أما اليوم هو كحلقة ثانية سوف نتمم فيها معلومات أخرى مهمة كذلك تتعلق بنفس السياق، أي لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا بعدما نقدم بدوائر الهجرة بأمريكا وتتوفر فينا الشروط مكتملة لكي نقوم بلم شمل العائلة، هنا للتأكيد المرحلة الأولى بالولايات المتحدة الأمريكية نسميها مركز الهجرة والمواطنة USS. هذه المرحلة تعتبر مرحلة مهمة، ممكن أن الملف يقبل، ممكن أنه يرفض، وسبق أن وضحنا هذا أمس. بالطبع في حالة أننا توصلنا والحمد لله بأن الملف هو مقبول، سوف يقوم مركز الهجرة والمواطنة USS بإرسال الملف إلى المرحلة الثانية، وهي National Visa Center and Embassy. بالطبع هذه المرحلة تعتبر مرحلة مهمة لتصفية ودراسة ومعالجة الملف بشكل نهائي. ثم بعد هذه المرحلة الثانية أي أمباسي تأتي المرحلة الفاصلة والحاسمة، وهي انتهاء مراحل تقديم الملف بالولايات المتحدة الأمريكية. هنا يقوم National Visa Center بإرسال الملف إلى السفارة الأمريكية أي خارج الولايات المتحدة لكي يتمم المعني بلم الشمل إجراءاته الأخيرة للتحصل على الفيزا. وهذه المرحلة هي كمرحلة ثالثة يصل فيها الملف من المرحلة الثانية إلى المرحلة الثالثة أي بالسفارة الأمريكية. إذا بعدما يقضي الملف مدة منتظرة منصوص عليها لدى قانون الهجرة الأمريكي بالولايات المتحدة والذي يتعلق بلم الشمل العائلي، وبالطبع كل فيزا تأخذ مدة منتظرة قانونية من بداية التقديم بأمريكا إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة أي للموعد والمقابلة. وهذه الإجراءات تأتي مسترسلة في خطوات ومراحل تتبع بالتدقيق كل صغيرة وكبيرة تخص كل نوع من فيزا الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أي من بداية التقديم إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة. بالطبع لازم على كل من هو مقدم له على لم الشمل وعلى حسب نوع الفيزا المقدمة له، سواء لم شمل من طرف الزوج أو الزوجة أو الأبناء أو الإخوة أو الوالدين إلى غير ذلك، هنا بالطبع مدة منتظرة تعني كل شخص معني بملفه، ولازم الصبر إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لإتمام إجراءات والتحصل على الفيزا، لأن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع ليست بالهينة والسهلة، بل هناك خطوات إلى أن نصل إلى بر الأمان والحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك تساؤل قد يطرح بالنسبة للفيزا لم الشمل العائلي والموعد والمقابلة، هل فقط يتم بالسفارة الأمريكية أم ماذا؟ هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة: نعم، كل من هو مقدم له على لم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية هنا ضروري ومؤكد أن تمر مقابلته لدى السفارة الأمريكية لأجل إتمام إجراءات والتحصل على الفيزا. وبالطبع الحصول على الفيزا تأتي قبله أسئلة سوف تطرح على الشخص المراد لم شمله للولايات المتحدة، أسئلة من طرف ضابط الهجرة. وفي حالة أنه والحمد لله
أجاب الشخص المعني بلم الشمل إلى أمريكا بصدق، فإن شاء الله ممكن أنه يتحصل على الفيزا. وأنواع فيزا لم الشمل سبق أننا قد وضحناها، هي مختلفة، والأسئلة كذلك سوف نجدها مختلفة من شخص إلى شخص آخر. بالنسبة للذي هو مثلا مقدم له من طرف زوجته، أو مثلا العكس مقدم لها من طرف زوجها، بالطبع الأسئلة تختلف. وبالنسبة للذين هم مقدم لهم عن طريق الإخوة كذلك الأسئلة تختلف. والاختلاف هو موجود في جميع أنواع فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وما على الشخص المعني بالموعد والمقابلة إلا أن يجيب بالواضح وبصريح العبارة بدون كذب، وكذلك بدون ارتباك، وإن شاء الله الأمور سوف تمر مرور الكرام للحصول على الفيزا بدون مشكلة. وبالطبع التحصل على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، وبالطبع ممكن من بعد أنه يتحصل أو يقوم يعني بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، لأنها تعتبر فيزا هجرة إلى أمريكا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك تساؤل قد يطرح: هل هناك يعني رفض لفيزا لم الشمل؟ هنا سوف نجيب نعم، ممكن أنه ترفض يعني فيزا لم الشمل للشخص المعني بالأمر في حالات سوف نذكرها لكم. مثلا كذب، في حالة أنه هناك تزوير يعني في الوثائق، يعني تطرح شكوك لدى ضابط الهجرة فيما يتعلق بملف الشخص المعني بالأمر. أوراق سوف نجدها يعني غير مكتملة، ممكن أننا سوف نجد سوابق عدلية، ولكن هنا نؤكد ليست السوابق التي سوف نجدها مثلا ليست بالجرم الكبير. ممكن الخروقات القانونية التي سوف نجدها بسيطة لا تشكل مشكل في الحصول على الفيزا. هنا نؤكد على السوابق العدلية الذي اقترف الشخص المعني بالأمر ونجدها هي كبيرة، مثلا إرهاب إلى غير ذلك، هذا ممكن أنه ترفض له الفيزا. وكذلك لا ننسى في حالة أن هذا الشخص قد سبق له أن خرق قانون هجرة بالولايات المتحدة، أو أنه خرق قانون هجرة ببلد آخر. وكذلك نقطة مهمة، في حالة أن هذا الشخص المعني بالأمر ليس لديه إثبات يدل بأنه لديه علاقة مع الشخص الذي هو مقدم له بالولايات المتحدة الأمريكية، هنا بالطبع سوف ترفض الفيزا. إذن هنا ذكرنا لكم يعني بعض الأسباب التي ممكن أنها تسبب رفض فيزا للشخص المعني بمقابلته، وهذا لا نتمناه لكل واحد منكم، وهذا للنصيحة لكي تتفادوا بالطبع يعني الأشياء التي ممكن أنها تشكل عليكم مشكلا، وممكن أنها تقع بكم في المحظور. لهذا وضحنا لكم بعض النقاط التي أو الأسباب التي ممكن أنها تشكل المشكل في رفض فيزا هجرة عن طريق لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن كلما وجدنا أن الملف أنه والحمد لله ليس به شوائب، ليس به تدليس أو تزوير أو أوراق يعني ناقصة، أو مثلا مشاكل اقتراف جرم كبير إلى غير ذلك، إن شاء الله الأمور سوف تمر مرور الكرام. أما في حالة أننا وجدنا بأن الملف فيه مشاكل، بالطبع هنا سوف ترفض الفيزا لا محال. وأتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى الأسئلة التي ممكن أنها تطرح على الشخص المعني بملفه يوم الموعد والمقابلة. هنا بالنسبة للأسئلة هي متفرقة ومتفرعة، وتختلف من فيزا لم شمل إلى فيزا لم شمل آخر. إذن بالنسبة للأسئلة التي تطرح عن الذي هو متزوج أو فيزا زواج، ليست هي الأسئلة التي تطرح عن فيزا لم شمل الوالدين. إذن هنا لازم أن نفرق. ممكن أن الأسئلة التي تطرح سوف نوضح لكم بعضا منها. ممكن أنه سوف يسألك عن اسمك، عمرك،
العلاقة بينك وما بين الشخص الذي هو قدم لك. وكذلك ممكن أن يسأل عن الكفيل أو الضامن بالولايات المتحدة، كذلك ممكن أن يسأل عن إثبات العلاقة، وهذا كله بالطبع هناك ملف سوف يحكم على كل من هو لديه مقابلة بالطبع أمام ضابط الهجرة. الملف سوف نجد فيه جميع المعلومات والبيانات التي تتعلق بالمقدم الذي هو بالولايات المتحدة، والذي كذلك هو مقدم له، أي الشخص المعني بالمقابلة. إذن هنا رغم أننا سوف نحوم وندور وربما نكذب أو إلى غير ذلك، بالطبع الملف سوف يحكم على كل شخص معني بمقابلته. إذن هنا للتأكيد لازم الإجابة، وسبق أن وضحنا هذا بدون ارتباك. وبالنسبة للأسئلة هي في المتناول، بالطبع نعرف ما لنا وما علينا، نعرف المعلومات التي تخصنا، ونعرف المعلومات التي تتعلق بالشخص المعني بالتقديم بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هنا لازم أن نعرف العناوين، رقم هاتفه، الإيميل الخاص به، إلى غير ذلك من النقاط المهمة التي لازم أننا نضعها في الحسبان، ولازم الإجابة عليها بالواضح أمام ضابط الهجرة لكي تمر الأمور بخير وسلام ونتحصل على الفيزا بدون مشكل. وكذلك نقطة مهمة للتأكيد عليها، في حالة أن هذا الشخص الملف الطبي الذي يخصه خالي من جميع الشوائب، أي الأمراض المحظورة أو الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، بالطبع ممكن أنه يتحصل على الفيزا بدون مشكل. وكذلك في حالة أن أموره تمام والسوابق العدلية ونؤكد عليها نظيفة، مع الإجابة بالواضح بصدق على الأسئلة والملف الطبي الذي يخص الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة خالي من جميع الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك السوابق العدلية هي نظيفة، هنا إن شاء الله خير، ممكن أنه يتحصل على الفيزا بدون مشكل. إذن بعدما وضحنا لكم اليوم كحلقة ثانية معلومات مهمة عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، في حالة أنه لديكم أسئلة ممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، سواء تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، وبالطبع سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة عبر القناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.